كتحلم تستثمر في مشروع تقنيات تربية الأبقار الحلوب؟ مؤسسة دار الفلاح كتقدم لكم دورة تكوينية شاملة كتغطي جميع المعلومات اللي غادي تحتاجوها باش تبداو مشروع ناجح ومربح. في هاد الدورة التكوينية غادي تعرفوا على السلالات وشنو هي السلالة المناسبة للمشروع ديالكم، غادي تعرفوا كيفاش نطبقوا برنامج غذائي اللي يرفع من الإنتاجية ديال الحليب وكذلك حتى الجودة ديال الحليب، غادي تعلموا كيفاش تشخصوا الأمراض اللي ممكن تواجهكم وشنو هي الإجراءات الوقائية والعلاجية اللي خاصكم تتبعوها باش تحميو القطيع ديالكم. غادي تعرف كيفاش تبدا وكيفاش تطور المشروع ديالك بطريقة ذكية وعصرية. غادي نخلي ليك بعض آراء المنخرطين اللي استافدوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محسن الراقبي من إقليم ورزازات. كنشكروا أعضاء المجموعة كل باسمه، وكنشكروا الطاقم التقني والطاقم الإداري ديال مؤسسة الفلاح. صراحة التكوين هذا رائع جدا في مجال تربية الأبقار، استفدنا فيه الكثير. المشروع ديالي الحمد لله بديت المشروع ديالي ديال تربية الأبقار، دابا وصلت الحمد لله 18 بقرة. من خلال هذا التكوين هذا استفدنا بزاف الأمور الحمد لله، وكنشكركم مجددا. إلا كنت مهتم تسجل دابا في الموقع الرسمي باش تستافد من خبراء مؤسسة دار الفلاح.